السلام عليكم. اليوم غنجاوب على واحد السؤال اللي كيطرحوه بزاف ديال الناس بخصوص لي زاتيستاسيون دو سيرتيفيكاسيون. لي زاتيستاسيون دو سيرتيفيكاسيون سوا ديال مايكروسوفت اولا ديال شركات وحدين اخرين. الناس كيقول لك شنو غنديروا بهم هاد لي زاتيستاسيون دو سيرتيفيكاسيون، واش غنخدموا بهم واش ما نخدموش بهم. دونك انا درت هذا الفيديو باش نعطي واحد الطريق، نعطي واحد المجال اللي ممكن يتوظفوا فيه هاد لي سيرتيفيكا او هاد لي زاتيستاسيون دو سيرتيفيكاسيون. هاد الطريق هذا ولا هاد المجال هذا ولا هاد الدومين هذا كيتسمى فريلانس. فريلانس هذا المصطلح بالنسبه للناس اللي اول مره كيسمعوه هو ان صح التعبير هو العمل الحر. كيفاش العمل الحر؟ كتكون شركه مثلا عندها واحد المشروع، سورتو كنهضر في لانفورماتيك، عندها واحد المشروع بغات ديرو. داك المشروع يمكن يكون في 20 يوم، 15 يوم، شهر، 6 شهور، عام، عامين، 3 سنين ممكن، لكن ما بغاتش توظف ناس عند الشركه غير باش يخدموا لها هذا المشروع. شنو كدير؟ كتمشي عند شركات وحدين اخرين اللي كيخدموا فريلانس، كتقول لها دبري لي ناس غيخدموا لي هذا المشروع. شكون هما هاد الناس اللي غيخدموا هذا المشروع؟ هما لي فريلانسر. لي فريلانسر هما الناس اللي خدامين فريلانس، يعني غتجي انت كوم فريلانسر غتخدم في المشروع، غيسالي داك المشروع، غتمشي بحالك، غتخلصك الشركه ما كتساليها والو. بطبيعه الحال الخلاص اللي غتخلصك انت الشركه كيكون كبير، كيكون طالع. الخلاص في الشركات ديال فريلانس كتخلص بالساعه اولا بالنهار. الناس في المغرب كانوا معنا كانوا كيتخلصوا 1500 درهم النهار، كاين اللي وصل حتى ل 7000 درهم النهار. داكو شكون اللي كيخدم في هذا الفريلانس؟ كنهضر بطبيعه الحال دائما في المجال ديال لانفورماتيك، دومين انفورماتيك. كيخدموا الناس ديال ام سي بي، ديال بروغراماسيون ديال ريزو، سورتو بروغراماسيون، وكيخدموا الناس ديال بيروتيك ديال الموس. اذا انت عندك سيرتيفيكاسيون ام سي بي في مايكروسوفت، عندك سيرتيفيكاسيون موس مايكروسوفت، بجوج بهم مازال الى يومنا هذا، مازال في 2015 شركات عالميه، شركات كبيره مازال خدامه باكسل، مازال خدامه باكسس، مازال خدامه باوربوينت، مازال خدامه بالاس كيو ال سيرفر، مازال خدامه بجافا، مازال خدامه بفي بي، مازال خدامه بفي بي دوت نت اتسيتيرا. مجموعه ديال الوسائل، مجموعه ديال الاليات، مجموعه ديال المنتوجات، مجموعه ديال لي برودوي انفورماتيك مازال خدامين بهم دابا شركات كبيره. داك انت خديتي موس اكسل، خديتي ام سي بي سي شارب مثلا، بغيتي تخدم، كيفاش غادي تخدم؟ خاصك دوز عن طريق شركات اللي كيوظفوا الفريلانس. هاد الشركات اللي كيوظفوا فريلانس مثلا في المغرب كاينين؟ وي كاينين. واش كاين شركات عالميه؟ وي حتى هما كاينين. بالنسبه للمغرب بطبيعه الحال غادير فريلانس او ماروك.com راه كاينه، اولا فريلانس.com كيعطيك المغرب. انا غنهضر لك خصوصا على جوج شركات عالميه رائده، هي الشركات الكبار كاع في هذا الدومين ديال الفريلانس. الشركه الاولى هي ايلانس. ايلانس كتكتب او بالنسبه للفرونسي lance.com، ايلانس.com. وعندنا الشركه الثانيه هي odesk.com. هاد الشركات عندهم هاد المواقع هادو، كتمشي كتسجل في الموقع نتايا على اساس فريلانسر. من بعد شركات كيجيو لذاك الموقع كيحطوا البوزوان ديالهم، الحاجيات شنو محتاجين هما، المشاريع ديالهم. كيقول لك بغيت دير ليا هاد لاطاش هادي، بغيت دير ليا في اكسل هاد لاطاش هادي، بغيت دير ليا بجافا هاد لاطاش هادي. يمكن يعطيوك مشروع كامل، يمكن يعطيوك غير واحد لاطاش، واحد البارتي في داك البروجي، واحد الجزء من داك المشروع كامل باش ديرو نتايا. شنو كدير نتايا؟ كنسميوه كتبوستولي، كتطلب باش انك غتخدم في داك البروجي. بطبيعه الحال هاد ايلاز وهاد اوديسك شركات كبار عالميه، يعني كاينه منافسه ماشي ما كايناش. دونك انت باش غتدخل لهذا المجال هذا خاصك اول شيء خاصك دير لانسكريبسيون ضروري. خاصك تدخل تشوف بعدا اول شيء تشوف، لان بزاف ديال الناس كيقولوا خاصنا نربحوا من الانترنت، كيقولوا خاصنا نخدموا في الانترنت، لكن ما كيخدموش، لكن ما كيبداوش. واللي فيهم عاوتاني واحد الجزء كيبدا كيقول لك انا ما ربحتش اذا ما كاين والو، اولا كيقول لك لا كاين منافسه كبيره، بزاف ديال الناس كاينين، واش غياخذوني انايا اللي بديت؟ ومن طرف ناس مقارنه من حيث من مجموعه ديال الناس عندهم تجربه ديال 10 سنين ديال 8 سنين،
نعم ممكن ياخذوك انت. خاصك غير تبدا، خاصك غير تستمر، خاصك تعرف كيفاش غتصرف. ثلاثه الامور. وبطبيعه الحال من بعد ما تعرف كيفاش غتصرف، نهار غتشد اول بروجي ديالك، نهار غتشد ثاني بروجي، ثالث بروجي ديالك، خاصك تخدم. ما غنفكرش في الاول في الفلوس، نو، غنفكر في الاول انني نخدم البروجي، انني غنتقن البروجي، انني غندير البروجي في الوقت. لان فريلانس فيه المساله ديال الوقت مهمه بزاف، لان انت كتخلص اما بالساعه وكتخلص اولا كتخلص بالنهار. وبالنسبه لهاد المواقع راه عندهم باش كيكونتروليو لك الخلاص ديال الساعه، كيعرفوك شحال خدمتي في ذاك المشروع بالضبط. عندهم دي لوجيسيال باش كيتبعوا معاك هادشي. داكور. طبعا الحال مي البدايه راه ديما كتكون صعيبه، لكن خاصك تستمر باش ممكن انك حتى نتايا غتلقى بلاصتك كيما لقاو بلاصتهم بزاف ديال المغاربه، كيما لقاو بلاصتهم بزاف ديال الهنود اللي كانوا بحالك اللي بداو بحالك، ممكن انت تكون عندك الكفاءه احسن منهم. بالنسبه للموس اللي كنصح فيه بالنسبه للاكسل، باوربوينت، الوورد، كنصح الناس اللي خداو لي سيرتيفيكاسيون يكملوا لا بارتي افونسي اللي هي ديال في بي ا. شنو هي هاد في بي ا؟ في بي ا مكونه من في بي ومن ا، يعني فيجوال بازيك فور ابليكيشن ولا فيجوال بيزك فور ابليكيشن. شنو هو في بي؟ في بي هو واحد لونغاج دو بروغراماسيون، لغه البرمجه ديال مايكروسوفت معروفه قديمه. زادت لي هذيك ا فور ابليكيشن، لي زابليكاسيون هما هاد لي لوجيسيال المقصودين، الوورد، باوربوينت، اكسل. يعني انت اضافه لداكشي اللي ميتريزيتي مثلا في اكسل، داك لي زوبسيون ديال اكسل كتعرفهم كاملين، تقدر تضيف تبرمج شي امور اللي ما كاينينش في الاصل في اكسل، لكن ممكن انت بحال الا كتضيفهم في اكسل. يعني كتضيف عليهم واحد الحاجه اللي ممكن دار بالبرمجه، ممكن نجبد مجموعه المعطيات، ممكن ندخل مجموعه ديال المعطيات، ممكن ندير مجموعه ديال العمليات انطلاقا من البرمجه. بطبيعه الحال باش تدخل في هذه لابارتي ديال في بي ا، علاش بعدا ذكرت لكم هذه لابارتي ديال في بي ا؟ لان مطلوبه بزاف من الشركات الكبار سورتو في اكسل. نهار اولا باش تدخل في هذه لابارتي اللي هي كتسمى في بي ا، خاصك لونغاج في بي. لونغاج في بي فيجوال بازيك ديال مايكروسوفت، ممكن تعلم في بي مجموعه ديال لي انستركسيون، مجموعه ديال المفاهيم ديال البرمجه. كاينين الناس اللي بداو به اصلا قبل ما يبداو بالالغوريثم، يعني بزاف الناس كيقول لك خاصك تبدا بالالغوريثم، صحيح مبدئيا خاصك تبدا بالالغوريثم، لكن كاينين الناس اللي يبداو فيجوال بازيك لانه هو اسهل، عنده لانترفاس ماشي بحال الالغوريثم مين كتقراه بحال الا شي حاجه اللي ابستراكت، شي حاجه اللي شويه خياليه ان صح التعبير. دونك فيجوال بازيك غتاخذ فيجوال ستوديو، راه كاين فيجوال ستوديو غراتويتمون في الانترنت، ممكن تيليشارجي، غتقلب على فيجوال ستوديو وغتبروغرامي داخل فيجوال ستوديو غتبروغرامي في بي فيجوال بازيك. كاين لونغاج واحد اخر اللي هو في بي دوت نت، ماشي هو على اللي كنهضر، ماشي فيجوال بازيك دوت نت، لا كنهضر على فيجوال بازيك اللي قديم شي شويه، هو اللي كيصلح بالنسبه للنص. اما بالنسبه للناس ديال ام سي بي اللي بغاو يخدموا فريلانس، فيجوال بازيك او لا اتش تي ام ال او لا جافا او لا سي شارب او لا اي لغه البرمجه او لا لي باز دوني اس كيو ال سيرفر اوراكل، اي حاجه ممكن غتصلح لك. دونك بالنسبه للفي بي يعني فين تقدر تعلموا، نقدر ندير معكم انا بعض الدروس ان شاء الله مستقبلا، ونقدر نعطي لكم بعض الروابط اللي يختصروا عليك الوقت، لان الفي بي خاصك غير البدايه وصافي. البدايه الا كنتي كتخدم راه غتكون مزيان ان شاء الله. وبطبيعه الحال فريلانس كامل كيتبازا على الخدمه، الناس ديال فريلانس معروفين كيدوزوا ليله جوج ليالي ثلاثه اربعه وقدر ما ينعسوش كاع هاد 4 ايام متواصله. الناس اللي كيخدموا ليبر كيحسوا بواحد يعني واحد اللذه في ديك الخدمه اللي كيديروا. بطبيعه الحال انت تقدر دير بحالهم، تقدر دير احسن منهم، لكن خاصك تخدم. الا ما كنتيش كتخدم ما غيصلح لكش هاد الفريلانس، لكن تقدر يصلح لك امور واحده اخرى اللي داخله كلها في الربح من الانترنت او سكون رابيل ويب ماركتينغ. نتمنى يكون هذا الفيديو يعني فاتكم شي حاجه، لانه ممكن يعطيكم واحد الدفع الامام باش تستغلوا لي سيرتيفيكاسيون على لي سيرتيفيكا ولا لي زاتيستاسيون دو سيرتيفيكاسيون اللي خديتوهم سواء في الام سي بي سواء في الموس سواء مع شركات واحده اخرى.